انت كيفاش الهندية ب 150 درهم والشامبينيو ب 850، وبلا ما ندويو على الكرموس اللي ب 200، وكتلقى واحد قنفود ديال البحر 40 درهم. La Boqueria سوق اسيوي تقليدي من وسط برشلونه اللي تقدر تلقى فيه فواكه عمرك شفتيهم. حتى هما عندهم الحلوة د العاشور وبزاف ديال الفواكه اللي حتى انا اول مرة كنشوف هاد العجب. كاين بزاف ديال الكشكات اللي كيديروا الاكلات السريعة ناضيين، كاينه اكلات معروفين غير في هاد البلاصة، واخا الاثمنه شوية مبالغ فيهم وزايدين، ولكن كتجرب حاجات جداد وكتعيش تجربه زوينة. وكاينه مطاعم كتشري الماكلة وكيطيبوها حداك. ومن بعد ما درت مزيان بان لي نشري هذا داير 3 الاورو ونص، وقنفود ديال البحر داير 4 اورو، وهذا ارخص واحد فينا ب 5 اورو. ديروا les sauces. هذا واقيلا داخل فيه l'alcool. هذا لا، والملحه، الملحة بلاش.